السلام عليكم بنياتي، السلام عليكم وليداتي. غادي نجيب لكم واحد السيرو ديال هاد المنزله، ديال هاد الجو، ديال هاد البرد، ديال الكحبه. واحد السيرو عجيبه وليداتي وحفايدي. كنا السلامه دارت بينا هاد الترويحه. شراو السيروات، مشاو عند الطبيب، والو وليداتي. هذا هو السر العجيب اللي باش داويتهم، هو هذا، الله شهيد. وغادي نديروه، غادي تقولوا امي الحاجه. جوج ليمونات غادي نعصروهم، ها هما الماء ديالهم. هاد الحامضات ثلاثه حتى هما غادي نعصروهم، وجوجات غنديروا لهم القشره ديالهم حتى هي طيب. وغادي نغسلهم بالخل والماء حيت كيكونوا مداويين. ها هو الخل، غنغسلهم بالخل التفاح. غندير شويه الماء، وغادي ندير جوج معالق ديال خل التفاح، وغادي نحكهم بالشيته. هانتوما غادي تشوفوني وليداتي. ها هو الماء، هو خل التفاح، بسم الله. معلقه، جوج المعالق حيت كيكون مداوي. هانتوما وليداتي، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. حيدوا له هاد العويدات، هاد القشره هادي، هذا الراس تيتحيد، نحيدوه. بسم الله. غنحكو غير بالخل والماء. تنحك اللي غادي نحيد هاد العويدات، نحيد هادشي، ندوروها هكا هكا هكا. هذا واحد الشفاء وليداتي يا بنياتي. ديروه لوليداتكم الصغيورين، ديروهم للناس الكبار، الناس الصغار، المسطين، كلشي يا وليداتي يا بنياتي. راه واحد الشفاء غادي غنديرها لكم مهمتكم الحاجه. جات عندكم وصفات مهمتكم الحاجه، غتوريكم غير الخيرات والبركات. الله ينجيكم من كل مضرقه، الله ينجي وليداتي وبنياتي، الله يحفظكم ليا. كل اللي متبعني ومخلي وقته ومخلي وتيتبع مهمته الحاجه، الله يعطيه تيغنيه، الله ينجيه من كل مضرقه، الله يسر لكم الامور. الله يفرحكم وليداتي وبنياتي، يفرح المصريات ويفرح الجزائريات ويفرح المغربيات وكل شيء. الناس اللي متبعيني الله يفرحهم، والناس برا والبنيات ديال برا والوليدات ديال برا حتى هما مساكن متبعيني. الله يصلح لكم الامور، الله ينجيكم من مصايب الدنيا، الله يفرح وليداتي وبنياتي. ها هما وليداتي، دابا انا حكيتهم بالخل والشيته. دابا غادي نديرهم في هاد السبيره، ها هي، وغادي نعطيهم، غنديرهم تحت الروبينه، غادي نغسلهم مزيان ونجي نعاود نتلاقى معاكم. هاني وليداتي، دابا اني عصرت الليمون، ها هو جوج ليمونات كبار راكم شفتوهم. هاني عصرت ثلاثه الحامضات راكم شفتوهم. هاني دابا قشيرات ديال جوج حامضات. ها عصرت ثلاثه ليمونات، غندير قشور ديال جوج حامضات، غنقطعهم باش يطيبوا ونطحنوا في مونيكس هما وهداك العصير. هكا نديرو مع طريفات صغار باش يطيبوا دغيا. ولا بدا ما تغسلوهم بالحامض، تغسلوا القشيرات حيت غادي تشربوهم الوليدات الصغار وتشربوهم نتوما ان شاء الله بالخل. وليداتي عندكم ما تغسلوش بالخل، غسلوا بالخل راه زوين، يحيد كاع داك الميكروبات، يحيد داك الدواء اللي وليدات اللي تيداويو بهم. مهمتكم الحاجه تدير لكم غير شي حاجه تاع الزمان. هادشي بكري كنا نداويو غير بهذا الشيء. واش بكري كانوا عندنا السيروات؟ كانوا، ولكن داكشي كانوا غير النصارى، كان داكشي زوين، ولكن حنا كنا مدين على هادشي ديال العشوب. كنا تنديروا هادشي الحامض والليمون وزريعه الكتان. عاود غنوريكم واحد الوصفه، عاود غادي نوريكم واحد الوصفه ثاني تاع زريعه الكتان، راه عجيبه وليداتي للبرد حتى هي. غادي نصاوبها لكم ان شاء الله، نصاوب لكم واحد الوصفه ديال زريعه الكتان. غادي نصاوبها لكم واحد الراجل مسكين كان مريض غادي يموت وعنده القلب والكحبه شداتو بزاف، ودرتها ليه مسكين في سبيل الله. طيبتها ليه وصوبتها ليه، عدلتها ليه وعطيتها ليه. كنطيبها بواحد الوصفات غادي نوريها لكم ان شاء الله. هذيك زوينه، الناس كبار عاود اللي عندهم لاج كبير مزوينه ليهم ان شاء الله. غادي نوريها لكم هادشي ديال البرد. ها هما دابا جوج قشيرات ديال جوج الحامضات،
وواحد القشره ديال واحد الحامضه، هي غير عصرتها غادي نحيدها صافي. ما غاديش نلوحها، غادي نديرها في المجمد ونخليها تنحكها في الحلوه، ندير بها بزاف د الحوايج. راه الحبيبه ديالي عطيني الطون. انا غادي ندير القشيرات ديال الانوكس، ما ديروش في الامينيوم بنياتي يا وليداتي، ديروا في انوكس. الدكتور الفايد تيهضر على على هذا الانوكس مزيان. ها هو الليمون، ما ديروش الماء نهائيا، الماء ما ديروه. ها هما الجبانيه ديال الماء ديال الليمون، استغفر الله. ها هو الحامض بنياتي ها وليداتي، 3 الحامضات و2 الليمونات. ها هما بنياتي، ما ديروش الليمون. انا غادي نديرهم فوق العافيه، غير طلعهم الغليه وليداتي بنياتي. والماء ما ديروش، انا غادي نديرهم في فوق البوطه، غادي تطلعهم الغليه وغادي نقص البوطه، ندير نخليها كالشمعه. يلا وليداتي ربع ساعه ونطفي عليه، وملي يبرد اللي نطحنو ونوريه لكم. نلقاكم السلامه وليداتي يا بنياتي. هاني مغطيه عليها بنياتي، هاني شوفوا هو كيتجلب شويه، ربع ساعه. ربع ساعه وهاي دابا ربع ساعه، حسبت ليه ربع ساعه بنياتي. انا دابا غادي نطحنو، دايره العافيه بحال الشمعه. شوف تيتجلب شويه، شفتوه؟ ربع ساعه وانتم تعطيوه العافيه حتى يطيبوا دوك القشيرات يصيروا زبده. عاد باش نطحنوه ونديروه في القرعه تكون معقمه، نديرو فيها الماء طايب ونخويوه فيها، ولا نطبخوها حتى هي القرعه في الكاسرونه ونخليوها تتبرد ونخويوه فيها، وتبقاو تشربوا الصباح وعشيه في مو مورا الفطور، مو مورا الغدا، مو مورا العشاء. وتفكروني يومين تمشي بحال هتا الكعبه، يمشي ليها قريب يمشي بحال هاتو. صايي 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 صايي. ها هو بنياتي يا وليداتي، ها هو طاب. شوف كيفاش ولا، شتو بنياتي وليداتي. ديري ليه العافيه قليله وتخليه ربع ساعه هو تيطيب. هاني دابا غنخليه تيبرد. ها دابا القشيرات صاروا كالزبده رطبين، شوفوا كيفاش اللون ديالهم تغير، ديال الحامض. هادو رايحين غير القشيرات ديال الحامض، 2 قشيرات ديال الحامض بقاو تيطيبوا مع 2 ليمونات كبار و3 الحامضات معصرين. وملي يغلاو تنقصوا العافيه وتخلوها كالشمعه ربع ساعه، ولا تخلوه كاع حتى ساعه وانتم ناقصين العافيه. ها انت شتي راه تنقص الماء، شفتوه صافي. دابا هو طاب، نخليه يبرد ونطحنو ونتلاقى مع بنياتي وليداتي. ها هو وليداتي يا بنياتي السيروم ديال الحامض والليمون. ها هو، هذا راه الشفاء من عند الله وليداتي. غادي تاكلوه وتشوفوني وترحموا على ميمتكم الحاجه، وصفات ميمتكم الحاجه. ها هو ملي طاب شوفوا كيفاش ولا عاقد، ما تزيدوش الماء نهائيا. ها انتم وليداتي بنياتي. دابا غندير فيه عسيله، المكمول ديالو غادي نكملو بالعسل الحر. اللي عنده معلقه يديرها، اللي عنده 2 معالق يديرهم نتوما، ولا المستطاع ديالكم. هما هادو راه 2 معالق ديال العسل حرين. دابا تاكلوا منه، دابا ملي طيبوه تاكلوا منه في الليل 2 المعالق. تعطوا الوليدات الصغار معلقه. الوليدات اللي صغيورين كاع اللي في الزياده ما تعطيوش ليهم، ما تعطيهمش حيت فيه العسل وحليهم. ما تعطيوش اللي قل من عنده عامين، هي يشربوا. اللي عنده عام يشربوا، اللي عنده 6 شهور 4 شهور لا. طبيبه وليداتي انا تنخاف لكم على الوليدات، وتنخاف على وليداتي، وتنخاف على وليدات الناس. اللي من قل من عام ما يشربوش. هذا الوليدات الصغار. اما الوليدات تبارك الله صلات عندي عامين 3 سنين 4 سنين. واحد البذور ديال الحامض باقي. هكا عاقده وليداتي. يشربوه الناس الكبار، يشربوه البنيات والوليدات 12 20 15 16، يشربوه ويعطيوه الناس الكبار حتى هما. وغادي تشوفوا ميمتكم الحاجه هذا الدواء هذا الشفاء من عند الله. بسم الله. القرعه راه طايبه وليداتي، طيبتها في الماء طايب، درتها في الكاسرونه وطيبتها في الماء طايب ومسحتها زويف نقي بيض. ها انتم وليداتي ديروها هكا في القرعه، هكا وليداتي ديروه في القرعه. ايوا وديروه تشربوا منه، وديروه في الثلاجه. الوقت اللي تبغيو تاكلوا منه ديروا شويه ديال الماء سخون في الكاسرونه ولا في شي طاوه، وتحطوا فيه القرعه حتى تدفى. اللي تاكلوه ما تعطيوش ليكم، ما تشربوش كاك بارد، تشربوش بارد بزاف. ها هو وليداتي هاد السيرو راه الشفاء من عند الله، راه بارد دابا. ها هو نسدو بالقرعه ديالو. ها هذا راه السيرو، هذا راه احسن من السيرو وليداتي يا بنياتي. ديروه جربوه وتفكروا ميمتكم الحاجه بالشفاء، بالشفاء ان شاء الله. الله يفرج عليكم وعلينا وعلى وليداتنا ووليداتكم.
الله ييسر لكم الامور، الله يفرحكم اوليدي ويشافيكم باذن الله ويشافينا. انا وليداتي الدار راه كلها قياس الخير عليكم. هذا هو الدواء اللي درت لهم، وانا نميتكم الشارفه حتى انا تبارك الله صحيت عليه. داك اللي صدرو تيزوي وتيكحب بزاف، الكحبه خاويه ما تبغيش تعمر، تاكلوه يومين الكحبه تعمر باذن الله. يلا تبارك الله عليكم وليداتي بنياتي، وما تنساوش مهمتكم الحاجه ديروا اللايكات وتصيفطوا مع صحاباتكم ومع حباباتكم، والله يفرحنا ويفرحكم. تبارك الله عليكم، تصبحوا وتربحوا وليداتي بنياتي، ما شاء الله عليكم. الله ينجيكم من كل مضرقه، الله يصلح لكم الامور، الله يفرحكم.